الناس اللي كيبغيو يخدموا على راسهم، عشاق ديال الخدمه. جبت لكم اليوم واحد بيرلانغو موديل 2010. الطوموبيل الحالة ديالها متابعينا الكرام حاله جيدة جدا، ما فيها حتى شي مشكل لا من الموتور ولا من السطاول. من طبيعة الحال غندوركم على الطوموبيل كاملة نوريوها لكم، ومن بعد غنقول لكم الثمن ديالها اللي هو ثمن جد جد مناسب وغادي يعجبكم، انا متاكد من هادشي هذا كامل متابعينا الكرام. اجي اخي محمد ضرب لهم دوره على الطوموبيل. كما كتشوفوا الحالة ديال السيارة متابعينا الكرام حاله جيدة جدا، ما فيها لا accident لا ضرب لا جرح، الطوموبيل مليحة كما كتشوفوا. بالنسبة للصباغه متابعينا الكرام فيها واحد ال voile خفيف، ولكن راه ماشي accident ولا شي حاجة، فيها voile عادي جدا، يعني مولاها ضرب ليها voile ديالها. كما كتشوفوا الحالة ديال السيارة كما قلت لكم حاله جميلة جدا، ما كاين لا accident لا ضرب لا جرح. وغادي نوريكم متابعينا الكرام الصالون ديالها. اجي اخي محمد وريهم الصالون، شوفوا الصالون ديالها كيفاش داير، الطابلو ديالها متابعينا الكرام. بالنسبة للصالون ديالها حتى هو راه صالون مزيان باقي واقف، يعني باقي يعني ديال الخدمة، ما فيه لا اشكال لا والو، ما طايح ما حتى شي حاجة متابعينا الكرام. اخي محمد وريهم الطابله. شوفوا الطابله ديالها، كما كتشاهدوا معنا متابعينا الكرام الطابله ديالها. ضرب لهم على الطابله اخي محمد باش يشوفوها. ها انتم متابعينا الكرام الطابله ديالها كيفاش دايرة، الطابله نقية يعني ما فيها لا اشكال لا حتى شي حاجة. كما قلت لكم الطوموبيل مليحة، الضرب والجرح ما كاينش، l'accidenté ما كتدورش بهاد الطوموبيل هذه متابعينا الكرام. الطوموبيل بقى في حاله جيدة، اللي غادي يديها يخدم بها راه غادي يشكرنا عليها ان شاء الله تعالى. وراه الثمن فيها ثمن مناسب بالمناسبة، باش تعرفوا هاد القضية هذه راه فيها ثمن مناسب. نضربوا طله على الموتور ديالها، غنضربوا طله على الموتور ديالها متابعينا الكرام. كما كتشوفوا متابعينا الكرام هذا الموتور ديالها، وهادو les jantes، يعني ها les jantes ديالها باش تعرفوا انها راها original، يعني ما كاين لا ضرب ما معود لها لا ربع لا حتى شي حاجة، باش تعرفوا هذه القضية هذه متابعينا الكرام. الطوموبيل باقا مليحة، انا غندير لكم الطوموبيل باش تسمعوا الصويت ديال الموتور ان شاء الله. صويت نقي ما كاين لا صداع لا حتى شي حاجة متابعينا الكرام. ضرب لهم اللور اخي محمد. متابعينا الكرام الطوموبيل النقا ديال الخدمة اللي غادي يديها راه غيشكرنا عليها ان شاء الله. كما شفتوا متابعينا الكرام الطوموبيل مليحة جدا، يعني الطوموبيل ديال الخدمة واللي غادي يديها راه غيشكرنا عليها ان شاء الله تعالى كما قلت لكم. والمفاجاه في هذا الشيء هذا كامل متابعينا الكرام وهو الثمن ديالها اللي غادي يعجبكم، ثمن مناسب اللي عنده غرض يخدم على راسه. المفاجاة في هذا الشيء هذا كامل متابعينا الكرام وهو الثمن ديالها، الثمن ديالها جد جد مناسب كما قلت لكم متابعينا الكرام. الطوموبيل في حاله جيدة، الموديل ديالها 2010، الموديل ديالها موديل 2010، والثمن ديالها متابعينا الكرام راه ثمن مناسب اللي غادي يديها راه غيشكرنا عليها، كتبقى ب 5300، راه قابله للتفاوض قابله للنقاش، اللي غادي يجي يقضي الغرض معنا ان شاء الله تعالى راه الثمن قابل للنقاش ان شاء الله تعالى. هادشي اللي كاين متابعينا في هذا الفيديو، الى عجبكم الفيديو ما تنسوناش واحد اللايك والزر ديال المتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.